نائم الليل كيف المنام يطيب. ألا يا نائم الليل كيف المنام يطيب. الموت حق ولكن الفراق صعيب. تغربت عن أهلي فطالت غربتي فيا سفيع الدنيا أموت غريب. أموت ولن يدري أهلي في موتتي ولكن تصريف الزمان كان عجيب. شوي بعد صوت يطلع واضح شوي. أريد أن يكون حفار قبري والدي وشيال عشير فاقي لا يكون غريب. أريد أن تكون خياطة كفني شقيقتي تبكي علي عوض الدمع دما سكيب. ألا يا قلب لا تبكي ولا تشتكي. ألا يا قلب لا تبكي ولا تشتكي لأن رسول الله انتقل غريب. ليس الغريب غريب الشام واليمن بل الغريب غريب اللحد والكفن. فجاني الموت لا رد صحيفته وحام حولي وروحي قد فارقت بدني. وجاني المغسل في الحال شلحني تلك ثياب رماها مات ومن ومني. فصبوا علي الماء لا حارا ولا باردا وإن جسمي من قاصرات الموت وجعني. ولبسوني ثيابا لا اهتمام لها وربطوني من رأسي إلى قدمي. وصلوا علي صلاة لا ركوع لها مكبرين صفوف الآه والحزن. وحملوني على الأكتاف 4 من الرجال وخلفي من يودعني. أخي وأهلي وجيراني كلهم بكوا علي بكاء ليس ينفعني. وساروا بنا على القبر مهلا لظلم القبر كيف يلحدني. فردوا علي التراب ثم انصرفوا كأن واحدا منهم لم يعرفني. خذ القناعة من الدنيا وارض بها واطلب نصيبك منها راحة البدن. وانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها غير
القطن والكفن ولك وين علي ظلمة الدنيا يا يابا، علي ظلمة الدنيا، ولك وين بكثر نوحي على عزازي يا يابا، ولك وين يا شيال النعش ريض، ولك وين لما ودع العزيز وهاي، لما ودع العزيز وهاي. يا يابا باب العلم عندك يا علينا، واريد اقصد جنابه يا علينا